شوف، اول حاجة مبروك علينا تاهل تاريخي الاخوان، تاهل اللي ماشي عادي وفرحه اللي ماشي عادية من بعد واحد stress اللي كان في هذا الماتش، والله ما نقدر نوصف لكم، وانتم غتفرجوا في ال réaction ان شاء الله اللي ما عرفش فوقاش غادي نمونطيه، وغتشوفوا الفرحة ديالي بالهدف الثاني وبالهدف الثالث، كيفاش حيحت وغوت من القلب واكثر من اللي كنفرح مع البارسا الاخوان، نظرا للضغط الخيالي اللي كانت كتمارسو امريكا في هذه المباراة. كنت كنقول في اي دقيقة صافي هما غيماركيوها هما غيماركيوها، فصراحة الله واحد الضغط اللي ماشي عادي، واحد stress اللي كبير. برافو للرجال، عملوا اداء بطولي، اداء خيالي. برافو للمدرب على ال gestion ديال الماتش واللي غادي نهضروا عليها. برافو ل l'arbitre الحاكم اللي كان في المستوى وما كتهموش الضغوطات. المدرب ديال امريكا دابا وساعة الفار، دابا وساعة ال request review، الحكم ما تاثرش، يعمل gros match، zéro غلطه صراحة ديال الله الاخوان. مباراة اللي انا كنت عارفه غادي تكون صعيبة. شو اول حاجة بعدا ما يمكنش ننساوها، الميريكان 4-1 ديال المباراة الودية كلوها، 9-0 مع كاليدونيا كلوها، 17 ديال الاهداف عندكم الهداف البطولة ما كيهمناش. ضربتوا فرنسا بثلاثة، حنا ماشي فرنسا. ضربتوا ايطاليا بثلاثة، حنا ماشي ايطاليا. مع المغرب او امام المغرب تسقط انت وتاريخك. المهم الاخوان، واحد التاهل اللي ماشي عادي، gestion ديال المباراة ديال المدرب شي حاجة تدرس صراحة الله. واخا انا شوف في ال réaction كنت كنقر وكنقول ما متفقش، ولكن طالما الميريكان ما عملوش شي فرص خطيرة بديك ها هما شابرين الكره وها هما شابرين الاستحواذ كلوه، حنا بديك الدفاع المبالغ فيه ما كناش اصلا كنخليهم يوصلوا للشبكه، وحتى الهدف اللي ماركاوه ماركاوه غير بينالتي، وهذه النقطة باقي غنرجعوا لها. فما يمكنش ينتقد المدرب اصلا، الخطة اللي كتربح ما يمكنش تنتقدها. كما قلت لكم كنت كنقر في ال réaction كنقول علاش هذا الدفاع المبالغ فيه، علاش؟ حيت عارف ال qualité اللاعبين ديالنا، عارف باللي قادرين يلعبوا الكره، عارف باللي قادرين يهجموا، قادرين يوصلوا للشبكه، قادرين يهددوهم، يلعبوا احسن منهم. فكنت كنقول علاش ما يلعبش الكره، علاش ما يخرجش حتى حنا نلعبوا الكره وحتى حنا نلعبوا مزيانه ونضربوا الشبكة ومحاولات. ولكن ما فهمش قد المدرب اخا ديالي، طلع هو عارف احسن مني. الكوار طويلة جابوا الاكل ديالهم 3-1 مع منتخب اللي ماركا 17 الاهداف في هذه البطولة، ماشي سهلة صراحة ديال الله الاخوان. تاهل مستحق، تاهل تاريخي. اللي غادي يقول لي لا ما استحقوش ما لعبنوش الكره، حتى اليابان مع فرنسا كلاتهم، لعبات الكره اربعة ديال ال poteaux ما عرف شنو اخر، في الاخر فرنسا بينالتي في دقيقة 120 ولا ما نعرف شحال، قتلوا اليابان وقصاوهم. ها فرنسا باقا لعبه، اليابان بديك اللعب ديالها مشات بحالها. فاللعب كولو هاد المباريات كيتربحوا الاخوان ماشي كيتلعبوا. النقطة الوحيدة او السلبية الوحيدة اللي عندي على المنتخب المغربي هي بينالتيات. العقل ديالي غيخرج لي مع بينالتيات، الراس ديالي غيتبلوكا لي الاخوان مع ضربات الجزاء اللي كنصدقوهم على الخصوم. راه ما يمكنش مني بدينا هاد كاس العالم دابا شحال لعبنا د المباريات، 3 1 1، 5 ديال المباريات تماركاو فينا 4 ديال الاهداف، باربعة بهم بينالتيات، contre البرازيل penalty، contre المكسيك penalty، contre كوريا الجنوبية بينالتي، ودابا بينالتي، وكاملين بهم ماشي شي بينالتي اللي كتكون شي كره خطيرة غتماركا ماشي في وسط الشبكة كتجبد اللاعب باش ما يماركيهاش، لا كاملين كوار اللي نقدروا نتجنبوهم. اليوم علي معمر عطاهم بينالتي فابور في واحد ال momento اللي فقد فيه التركيز ديالو، وكلفنا غالي، كلفنا جون خلاهم يرجعوا في الماتش يعني قبل ما يسالي الشوط الاولاني، وكلفنا اننا حنا دابا تاهلنا. وعلي معمر misses next match، يعني ما كاينش في الماتش ديال النصف النهائي الاخوان، ولاعب اللي مهم واللي غادي نحتاجوه. فما كرهتش نخدموا على هذه النقطة هذه، نزيدوا شوية من التركيز ديالنا باش ما نبقاوش نصدقوا على الناس في الكادوات وفي البينالتيات. وهادشي اللي كاين الاخوان، مبروك علينا، استناو ال réaction اللي غادي يكون واعر واعر بزاف، وتهلاو. Letting it go. From the player to the disco lights. We keep it moving all through the night. Fuego, fuego en el corazón. Fuego, mueve, bebé sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh. Fuego, fuego, nuestra canción. Feel the ocean, waves in the sound. Palms are swaying, let's get down. Dame tu mano, don't let go. El calor nos lleva al cielo. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, mueve sin condición. La noche llama, siente la explosión. Oh. Fuego, fuego, nuestra canción.